إن المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات والقانتين والقانتات والصادقين والصادقات والصادقين والصادقات والصابرين والصابرات والخاشعين والخاشعات والمتصدقين والمتصدقات والمتصدقات والصائمين والصائمات والحافظين فروجهم والحافظات والذاكرين الله كثيرا والذاكرات أعد الله لهم مغفرة وأجرا عظيما. وما كان لمؤمن ولا مؤمنة إذا قضى الله ورسوله أمرا أن يكون لهم الخيرة من أمرهم، ومن يعص الله ورسوله فقد ضل ضلالا مبينا. وإذ تقول الذي أنعم الله عليه وأنعمت عليه يمسك عليك زوجك واتق الله وتخفي في نفسك ما الله مبديه وتخشى الناس والله أحق أن تخشى. فلما قضى زيد منها وترى زوجناكها لكي لا يكون عليك حرج وكان الله غفورا رحيما. ترجي ما تشاء منهن وتؤوي إليك ما تشاء ومن ابتغيت ممن عسلت والله أحق أن تخشى. فلما قضى زيد منها وترى زوجناكها لكي لا يكون عليك حرج وكان الله غفورا على المؤمنين حرج وكان الله غفورا رحيما. في أزواج أدعيائهم وقضاهن وترى زوجها وترى الناس. فلما قضى زيد منها وترى زوجناكها لكي لا يكون عليك حرج لكي لا يكون المؤمنين حرج في أزواج أدعيائهم وقضى منهن إذا قضى منهن وترى وكان الله غفورا رحيما. وكان أمر الله مفعولا. ما كان على النبي من حرج فيما فرض الله له سنة الله بالذين خلوا من قبل وكان أمر الله قدرا مقدورا. الذين يبلغون رسالة الله ويخشونه ولا يخشون أحدا إلا الله وكفى بالله حسيبا. ما كان محمد أبا أحد من رجالكم ولكن رسول الله وخاتم النبيين وكان الله بكل شيء عليما. وكان الله بكل شيء عليما. يا أيها الذين آمنوا اذكروا الله ذكرا كثيرا وسبحوه بكرة وأصيلا. هو الذي يصلي عليكم وملائكته ليخرجكم من الظلمات إلى النور وكان بالمؤمنين رحيما. تحيتهم يوم يلقونه سلام وأعد لهم أجرا كريما. يا أيها النبي إنا أرسلناك شاهدا ومبشرا ونذيرا لتؤمنوا بالله ورسوله وتعصروا وتوقروا وداعيا إلى الله بإذنه وسراجا منيرا. وبشر المؤمنين بأن لهم من الله فضلا كبيرا. ولا تطع الكافرين والمنافقين ودع أذاهم وتوكل على الله وكفى بالله وكيلا. يا أيها النبي إنا أحللنا لك يا أيها الذين آمنوا إذا نكحتم المؤمنات ثم طلقتموهن من قبل أن يا أيها النبي يا أيها يا أيها الذين آمنوا إذا نكحتم المؤمنات ثم طلقتموهن يا أيها النبي يا أيها الذين آمنوا إذا نكحتم المؤمنات ثم طلقتموهن من قبل أن تمسوهن فما لكم عليهن من عدة تعتدونها فمتعوهن وسرحوهن سراحا جميلا. يا أيها النبي إنا أحللنا لك أزواجك التي آتيت أجورهن ولا ملكت يمينك مما أفاء الله عليك وبنات عمك وبنات عماتك وبنات خالك وبنات خالتك التي هاجرن معك وامرأة مؤمنة إن وهبت نفسها للنبي إن أراد النبي يستنكحها خالصة لك من دون المؤمنين. قد علمنا ما فرضنا عليهم في أزواجهم وملكت يمينك مما أفاء الله عليك وبنات عمك وبنات عماتك وبنات خالك. قد علمنا ما فرضنا عليهم في أزواجهم وما ملكت يمينك مما أفاء الله لكي لا يكون عليك حرج وكان الله غفورا رحيما. فإن لم يأتي المنافقون والذين في قلوبهم مرض والمرجفون في المدينة فإن الأعز منهم الأذل ولله العزة ورسوله إنهم المنافقون لا يعلمون.
ترجي ما تشاء منهن وتؤوي إليك ما تشاء فمن ابتغيت ممن عسلت فلا جناح عليك ذلك أدنى أن تقر أعينهن ولا يحزن ويرضين وتتهن كلهن والله يعلم ما في قلوبكم وكان الله عليما حكيما وكان الله عليما حليما لا يحل لك النساء من بعد ولا تبدل بهن من أزواجك ولا رجل غسل من لم يأت منك مما فعل الله عليك وبنات عمك وبنات عماتك وبنات خالك ولا تبدل بهن من أزواجك من أزواج ولا تبدل بأعين ولا تبدل بهن من أزواج ولا يعرف قصهن إلا ملكت ولا تبدل بهن من أزواجك ولو أعجبك من أزواج ولو أعجبك قصهن إلا ما ملكت يمينك وكان الله على كل شيء رقيبا يا أيها الذين آمنوا تدخلوا بيوت النبي إلا أن يؤذن لكم إطعام من غير ناظرين إنام ولكن إذا دعيتم فادخلوا فإذا طعمتم فلا تشهدوا ولا مستأنسين الحديث إن ذلكم كان يؤذي النبي فيستحيي منكم والله لا يستحيي من الحق وإذا سألتموهن متاعا فاسألوهن من وراء حجاب ذلكم أطهر لقلوبكم وقلوبهن وما كان لكم من دون الله وما كان لكم أن تؤذوا رسول الله أن تنكحوا أزواجهم ولا تنكحوا أزواجه من بعده من بعده أبدا إن ذلكم كان عند الله عظيما إن تبدوا شيئا أو تخفوا فإن الله كان بكل شيء عليما لا جناح عليهن في آبائهن ولا أبنائهن ولا إخوانهن ولا أبناء أخواتهن ولا نسائهن ولا أبناء إخوانهن ولا أبناء أخواتهن ولا نسائهن ولا ما ملكت يمينك إما أفاء ولا ما ملكت يمينك إما أفاء الله عليك وبنات عمك أيمانهن واتقين الله إن الله كان بكل شيء عليما على كل شيء شهيدا إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما إن الله ورسوله لعنهم الله في الآخرة وأدل مدى إن الله ورسوله لعنهم الله في الدنيا والآخرة ويعذبهم عذابا أليما عذابا مهينا والذين يؤذون المؤمنين والمؤمنات بغير ما اكتسبوا فقد احتملوا بهتانا وإثما مبينا يا أيها النبي قل لأزواجك وبناتك ونساء المؤمنين يدنين عليهن من جلابيبهن ذلك أدنى أن يعرفن فلا يؤذين وكان الله غفورا رحيما فإن لم يأته المنافقون والذين في قلوبهم مرض والمجرفون في المدينة لنخرجنك لنغرينك بهم ثم لا يجعلونك فيها إلا قليلا ملعونين أينما ثقفوا خذوا وقتلوا تقتيلا سنة الله في الذين خلوا من قبل وكان أمر الله قدرا مقدورا الذين يبلغون رسالة الله ويخشونه ولا يخشون أحدا إلا الله وكفى بالله سنة الله في الذين خلوا من قبل وكان أمر الله قدرا مقدورا سنة الله في الذين خلوا من قبل ولا تجد لسنة الله تبديلا وهو الذي كف أيديكم عنه يسألك الناس عن الساعة قل إنما علمها عند الله قل إنما علمها عند الله وما يدرك لعل الساعة تكون قريبا إن الله لعن الكافرين وعدهم سعيرا خالدين فيها خالدين فيها أبدا
لا يحسن وليا ولا نصيرا. يوم تقلب وجوههم في النار يقولون جاءتنا أطعنا الله وأطعنا الرسول وقالوا ربنا إنا أطعنا سادتنا وكبراءنا فضلنا سبيلا. سادتنا وكبراءنا فضلنا السبيل. ربنا أنا جو नाम लगा नहीं करता وكبراءنا فضلنا السبيل. ربنا آتهم ضعفين من العذاب كبيرا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله يا موسى برا والله ما قالوا وكان عند الله وجيها. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ويطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. إن عرضنا الأمانة على السماوات والأرض والجبال فأبين أن يحملنها وأشفقن منها وحمل الإنسان إنه كان ظلوما جهولا. ليعذب الله المنافقين والمنافقات والمشركين ويتوب الله وكان الله غفورا رحيما.